اهلا وسهلا فيكم. انا اليوم حبيت اعمل فيديو جديد عن موضوع الكورونا فيروس. هلا انا بالاول بدي اعرف عن حالي. كنت انا بايطاليا. انا من هودي الطلاب يلي اجوا من ايطاليا على الطيارات هودي كذا دفعه تبع المغتربين. في كتير عالم يعني صاروا يحكوا يقولوا انه اجوا المغتربين خربوا البلد وهيك. هلا هن حسب كل واحد كيف التزم وكيف ما التزم، كل واحد بيصير الحق عليه، بس مش كل العالم يلي اجوا من برا خلص جايين يخربوا البلد. في ناس عندها اوضاع، ناس عندها اوضاع ماليه، ناس عندها اوضاع صحيه. ما ضروري يعني فيروس كورونا فيروس. انا بلبنان لما طلعت بتاكسي اكيد قعدت وخلصت الحجر 14 يوم، ولما ضهرت من الحجر طلعت بتاكسي مره عم بيقول لي شوفير تاكسي انت ليش لابس ماسك؟ ان شاء الله بعدك مصدق الكورونا فيروس موجود. هذه كلها كذبه، عم يضحكوا علينا العالم. يعني هو صار يعطيني اسباب، يقول بايطاليا شرحوا جثتين طلعوا مش ميتين من الكورونا فيروس. يعني بالنسبه له هيدي انه شو طلعوا عم يضحكوا علينا. لا، والأحلى من هيك أنا صرت شايفها بكذا مطرح. يعني كذا واحد صار قايل يا زلمة هيدا والله كذبة، هيدا كلها تفنيص. انت مفكر في موجود الفيروس كله تفنيص. هيدي يعني مشكلة. ما بعرف إذا مشكلة موجودة عند كتير من اللبنانية ولا ثائبت أنا اللي شفتهم هيك. هلا ما بعرف ليش الواحد لازم يحكي عن هالموضوع، بس للأسف بلبنان في عنا كتير عالم راسه شوي مفتول. يعني عنده بيقولوا عنده، ما بدي أحكي على العالم يعني أقول عنده خشي أو شيء، بس في كتير عالم عم تحكي وتقولوا هالكورونا فيروس منه موجود، هيدا كذبة، هو عم يخترعوا، الحكومة عم تخترعه، بدهم يجوعونا، بدهم ما بعرف شو بدهم. يعني ما بعرف كمان شو علاقة الكورونا فيروس، كيف بدهم يربحوا منه. هن ما حدا عم يربح منه لهالشيء. ما بدهم يانا ننزل على المظاهرات او شيء. بيقول لك هو شركات الادوية كلهم بيتفقوا مع بعض، وحتى اللي يصيروا يبيعوا الدواء تاعولهم، الادوية الحقيقية هذه اللي عند زين الاتات مثلا، ما بيعطونا اياها، بدهم يخبوها عن العالم. في كتير عالم بيطلع معها افكار واشياء ما لها اساس من الصحة ولا منطق. يعني فانا حابب احكي عن موضوع الكورونا فيروس، ليش هو منه كذبة، ليش هو هالشيء موجود وحقيقي. اول سبب هو انه بين الدول في قوانين بتمنع انه يشاركوا المعلومات الطبية، وفي كتير دول عندها سرية بالمجال الصحي والمجال الطبي تعولها. يعني لنقول مثلا بمرض السكري، لا اذا المانيا طلبت من الدنمارك تعطيها الداتا اللي عندك، كم واحد انصابوا بالسكري وشو اعمارهم وكذا معلومات معينة، هالدولة ما بتقبل. في قوانين ممنوع يعطوا. في مشاكل كتير بين دول. وهلا خصوصا انا مثلا كنت مطلع على موضوع معين، ناس بيشتغلوا بالداتا وبدهم يجيبوا من دولة تانية معلومات، وفي قوانين خلص ممنوع. الحكومة ما بتقبل، ما في معلومات الطبية ما بتنتقل من بين دولة ودولة. حتى لو دول يعني حلفاء مع بعض، بس ما بيعطوا معلومات طبية. في كتير قوانين من هالشكل. فهلا يلي بده يجي يقول 128 دولة، ما بعرف كم دولة بالعالم فيه، كلياتهم متفقين بين بعض يحكوا قصة واحدة ويخبوا على العالم كلها، هذا شيء مستحيل يصير. انه كل الدول كل الحكومات حتى لو كانت عدوة بين بعضها تتفق، هيدا ما بصير. يعني نحن الحكومات المتفقة بين بعضها قليل ما يصير في بيناتهم تعاون طبي. كمان شفنا هودي كيف صاروا يمنعوا عن بعضهم مطارح الكمامات، او يكون دولة جايها شحنة مراوح او كذا هودي تبع التنفس يجي يمنعوهم عن بعضهم. فهيدا الاتفاق بين كل الدول انه يخترعوا قصة واحدة وكلهم يمشوا فيها، هيدا كثير كثير صعب يصير. مش انه صعب، مستحيل، شيء مستحيل. تاني سبب انه الكورونا فيروس منه كذبة هو الموضوع الاقتصادي. يعني الحكومات لما يسكر المطار، شركات مثل ميدل ايست ما عادش تطلع طيارات. شو يعني هيدا؟ نحن عندنا بلبنان مثلا ميدل ايست هي من اكبر الشركات اللي بتجيب مصاري. بكتير دول برا هيك شركات الطيارات هي من اكثر الشركات اللي بتطلع مصاري. لما يلغوا رحلة واحدة بيخسروا فيها آلاف الدولارات. فكيف اشهر يلغوا رحلات كرمال كذبة، كرمال يقنعوا العالم بشغلة شو حيستفيدوا منها؟ هيدا شيء اكيد منه منطقي ومنه وارد. ثالث سبب هو العالم اللي عم تموت. يعني في عالم عن جد، في عالم عم تموت. يعني هي شغله بتزعل هيدي، بس في عالم عم تموت. نحن كنا بايطاليا في وحده بنعرفها زوجها توفى من كورونا وبالمستشفى، راحوا على المستشفى وعم بتابعوا مع المستشفى والمعلومات كلها موجوده. يعني هيدا الفيروس لما يشوفوه بالمختبر، اولا هو شبيه، العوارض تاعوله شبيهه بالسارس يلي انتشر سابقا. هو هيدا فيرجن قديمه من الكورونا غير الكوفيد 19، ما بينشر بنفس السرعه بس بيأذي اكثر. عوارض مشابهه له. وثاني شيء منظمه الصحه العالميه عطت كرايتيرياز ليعرفوا يفحصوا الكورونا. يعني يعملوا بي سي ار ويعملوا فحوصات الدم بالمختبر
ليشوفوا اذا موجود الكورونا فيروس او موجود الانتي بودي تاعوله او هيك شيء. انا ما كثير بعرف بالبيولوجي. هودي مش معقول تكون صدفه صادفت هيدا الشخص مات بمرض سارس وانتقل له، وفي كمان بالمستشفى 5000 واحد معهم نفس المرض وناس عم بتموت وناس كذا، يطلع بالاخر هيدا كله صدفه او انه كذبه ما موجود، لا مرض تاني. هيدا مش معقوله، يعني اكيد مش معقوله، يعني شيء كمان خيال. هذا يلي بيتخيل انه هيدا كذبه هيدا كثير بيحضر افلام. اخر شيء في نقطتين، انه هو الجثث يلي شرحوهم. ثاني نقطه هي موضوع انه ليش الحكومه عم ضلها تغير قراراتها، ضلها مره تاخذ هون مره تاخذ، مره تقول انزلوا مره تقول ضبوا مره تقول. موضوع الجثث نحن لما يشرحوا جثث، هيدي عادة تشريح الجثث ما بصير إلا قليل وبده إذن وبده كذا، عشان العالم هالشي منه مسموح. يعني عادة واحد بيشيلوه بيندفن، خصوصا بإيطاليا مجتمع مسيحي وبيدفنوا العالم، مش انه الزلمه خلص بينكب هيك. طيب لنقول فرضا شرحوا جثتين وطلع معاهم انه مش ميتين من الكورونا، بس هودي لاقطين الكورونا، هو اكيد عاملين تيست طالع بوزيتيف، يعني هودي عارفين انه ماتوا ومعهم كورونا. طيب هيدا على شو بدل؟ ما بدل على شيء ابدا. في 60,000 ميتين ويمكن اكثر من 60,000 صاروا، طلع منهم اثنين معهم كورونا بس ماتوا ماتوا من السرطان. يعني هيدا ما بدل انه الكورونا مش موجود الكورونا معهم الفيروس، طلعوا بوزيتيف، غيرهم مات بالكورونا، هودي ما ماتوا منه. شو في يعني؟ في واحد مات بحادث سير معه كورونا ومات بحادث سير، معناتها الكورونا ما بتقتل؟ هيدا منه، يعني هيدا حجه ما لها طعمه. ثاني شغله موضوع الحكومه، نحن كلنا بنعرف هيدا الفيروس جديد ما موجود منه من قبل وما متعاملين مع شيء هيك. قصته انه انتشاره سريع كثير، مش انه الموضوع خطر او كذا، انتشاره سريع، ما بنعرف معلومات عنه، ما في فاكسين له، ما بنعرف معلومات قديش نسبة الوفيات، ما بنعرف بعدنا ما بنعرف كل العوارض، ما بنعرف كيف بينتقل. فاكيد الحكومة بدها تبلش اول شيء حتعمله انه تاخذ حذر، بدها تضلها تاخذ حذر، وممنوع ينتقل الفيروس. بدهم يعملوا كل الاجراءات انه الفيروس ما ينتقل. هيدي بكل العالم لازم يعملوها، لا حديت ما يبين معلومات. يا اما المختبرات بتعطيك معلومات بتقول لك خلص الفيروس هيدا وضع 1 2 3 4، بصير واضح كل شيء، واضح كيف نتصرف معه اذا في فاكسين مثلا او شيء. او انه اذا مش المختبر اعطاك معلومات، مع الوقت ببين الاحصاءات او الستاتستكس، يعني ببين قديش نسبة الاصابات الوفيات، قديش المدة اللي انشفى فيها، شو العوارض، اي عوارض اكثر شيء ببين، اي عوارض اقل شيء بتبين. هودي احيانا ما ببينوا من الفحص بالمختبر، بس ببينوا عشان صار في عنا 4 ملايين صابوا بالفيروس، وصار فيك تعتمد على الرقم. اذا عدد العينة عندك ضخم جدا فيك تعتمد على هالستاتستكس انه هودي حقيقيين. ساعتها الحكومة بتبين معها انه اوكي هذا الفيروس منه قاتل، مزبوط بينشر بهالطريقة، عم نعمل شوية اجراءات لنوقف الانتشار، بس انه هول المعلومات عنا صاروا كافيين لنتخذ قرار واضح. وساعتها بيرجعوا بيفتحوا، مش واحد بيجي بيقول ساعة غيروا رأيهم، ساعة سكروا، ساعة فتحوا، معناتها في لعبة. هي منا لعبة القصة، هي القصة انه فيروس جديد وعم يتعاملوا، والوقت عم بيحدد كيف تتعامل معه. انت كيف بتكون بحرب بتقول لهم للعالم فوتوا على هالبناية، فاتوا على البناية، صار في عليها رصاص، بتقول لهم انسحبوا ظهروا من البناية، بيظهروا منها. يعني في مناورة، شو بيقولوا كروا فار. نحن هيك عن جد مع الفيروس اول ما بلشت كروا فار. طيب شكرا لحضوروني. فاذا حدا عنده مواضيع حابب اني احكي فيها في يكتب لي بالكومنت، وانا بدي ان شاء الله اصير اعمل فيديوهات جديدة عن مواضيع كثيرة. ومع السلامة، بشوفكم المرة الجاية.